السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرياضة صناعة ولا لعب عيال؟ احنا عندنا عارفين ان هي لعب عيال، وعندنا بنتعامل معاها من سنة 1956 بعد اللي انا قلته في الفيديو اللي فات، وان الدولة اهتمت بالرياضة بنبص على ان احنا حتى وزارة الشباب والرياضة او المجلس الاعلى للشباب والرياضة العاملين فيه بتلاقيه مستويات، اذا كان بالنسبة للموظف هتلاقي مستويات متواضعة جدا، غالبيتهم مؤهل متوسط، ممكن تلاقيه غالبا دبلوم صنايع، يعني ما بيعرفش يقرا ويكتب بالبلدي. تمام. وبصين للشباب والرياضة دي على ان هو ده المخزن او المستودع بتاع البطالة المقنعة. ولك ان تتخيل ان الدولة من 10 سنين وقفت النقل والانتداب من الوزارات المختلفة للشباب والرياضة، لان كان الكل تنبه اليه ان هو يروح يتعين في الشباب والرياضة وما يروحش، سواء بيقبض او سواء بيسيب قبضه، المهم ان هو ما يروحش يعني. فهي وزارة العاطلين عن العمل، وزارة البطالة المقنعة. شباب والرياضة اللي هي اخذت مسؤولية النهوض بالامة. ليه؟ لان هي تنهض بالشاب وتخليه شاب رياضي، تحميه من التطرف، تحميه من الارهاب، تحميه من الادمان، تحميه من كل سلوك خاطئ، وتخرجه شاب رياضي قوي قادر على انه يخدم الوطن في غالبية المجالات يعني. ده المفروض. انما احنا على الوضع الحالي ده اللي على الارض. طيب النظرة بقى بيبصوا زي ما قلت للرياضة، او بيبصوا يعني ازاي؟ لعب عيال، الفشل اللي بتلعب في الشارع والكلام ده. طب العالم بيبص لها ازاي؟ العالم بيبص لها النهاردة على انها صناعة. ولك ان تتخيل ان النهاردة بالنسبة للاقتصاد على مستوى العالم، بتيجي لو انت عايز تستثمر فلوسك، احسن مجالات الاستثمار على مستوى العالم حلال وحرام، حلال وحرام. هتيجي في ايه؟ اول حاجة اذا كانت في الحلال هتيجي في الرياضة. طب ايه اللي بيسبق الرياضة؟ اللي بيسبق الرياضة تجارة الاسلحة، اللي بيسبق الرياضة الدعارة، تيجي الرياضة نمرة 3 على المستوى العالمي، تيجي تجارة المخدرات على المستوى الرابع عالميا. يعني 1 و2 و4 حرام، و3 هي اللي حلال. يعني لو انت عايز تحط فلوسك في حاجة بتكسب بما يرضي الله، حطها في الرياضة. جايز الكلام ده انشا. طب ما نيجي الارقام، وارقام موثقة. نيجي نقول لك ايه يا بيه؟ مش هنروح بعيد. في الألفية الثالثة قامت استراليا بتنظيم دورة الألعاب الأولمبية الصيفية في مدينة سيدني باستراليا سنة 2000. استراليا مش هبل، أنفقت ما يزيد على 6 مليار دولار أمريكي على البنية التحتية في استراليا عشان تقوم باستضافة دورة الألعاب الأولمبية في سيدني في الصيف بتاع 2000. طب رمت ال6 مليار دولار على الأرض؟ لا، ده استثمار طويل الأجل في البنية التحتية، الانفراستراكشر، بيفيد الدولة، بيفيد المدينة اللي حصل فيها الكلام ده على مدار العمر كله، 50 60 100 سنة، واخد بالك؟ وبتبقى من أصول الدولة الثابتة اللي موجودة، بتخدم المواطنين على مدار العمر. أبسطها على مستوى الرياضة للجميع بعد انتهاء الدورة دي يعني. انما لا، هم بيدوروا على اعداد البطل الاولمبي، على اعداد البطل الرياضي، على اعداد المواطن الصالح بعيد عن التطرف وعن الارهاب وعن الادمان. ده الرياضة تحميك من كل ده. طب ايه المردود الاقتصادي يا عم؟ سيبك من الادمان والارهاب. وفرت اكتر من 24 الف فرصة عمل مباشرة في ولاية واحدة اسمها ولاية نيو ساوث ويلز، ده في استراليا. في ولاية واحدة حطت 24 الف فرصة عمل. امال ال6 مليار دول لما جم ينفقوا على البنية التحتية، ايه اللي حصل؟ ربنا يديله الصحة المهندس حسب الله الكفراوي وزير الاسكان والتعمير الاسبق الشهير،
اللي هو بنى مصر الجديدة كلها او المدن العمرانية الجديدة، كان يقول لك ايه؟ لو انت هتبني اوضة يبقى بتشغل 58 حرفة، وبتشغل اكتر من 80 تجارة. يعني انت عشان هتبني اي اوضة، يبقى بيدخل في بناء الاوضة دي 58 حرفة و80 مصنع اشتغلوا. يبقى ال6 مليارات عملت كم فرصة عمل لاستراليا في التوقيت بتاع اعداد المنشآت دي، البنية التحتية، عشان الدورة الأولمبية في سيدني في 2000. فذلك بقول لك وفرت أكتر من 24,000 فرصة عمل في ولاية واحدة اللي هي نيو ساوث ويلز. دورة أثينا الأولمبية جت 2004، دي بتعتبر استثناء بالنسبة للمكاسب الاقتصادية. 2004 يعني جت بعد 3 سنين من أحداث سبتمبر في الولايات المتحدة الأمريكية وتفجير البرجين في 2001. ده انعكس سلبا على قطاع السياحة في اليونان ونزله بنحو 8%، إضافة إلى خروج اليونانيين من البلاد اللي كانت بتشهد أيامها فترة أعياد. لذلك هم غالبية المعنيين بأمر الدورة الأولمبية بقوا يشككوا في قدرة الحكومة اليونانية عن إنها تقدر تقوم بتنظيم دورة الألعاب الأولمبية في أثينا 2004. المهم في النهاية أثينا قدرت إن هي تكمل المنشآت يا دوب على الحركرك، إنما ما قدرتش إن هي تستثمر اللي عملته في البنية التحتية هناك وإزاي هي تسوقها، بالإضافة لإن هي تحملت عبء إيه؟ الصيانة الدورية للمنشآت دي اللي كلفتها 11 مليار دولار. وكانت اليونان لو أنت فاكر للمتخصصين على وشك الإفلاس، ولكن الاتحاد الأوروبي هو اللي شالها من هذا المصير المظلم يعني. تمام؟ طيب نيجي للدورة اللي بعدها. احنا اتكلمنا في 2004 بتتعمل كل 4 سنين. في 2008 قامت الصين بتنظيم دورة الألعاب الأولمبية الصيفية في أغسطس 2008. اتكلفت كام؟ 34 مليار دولار أمريكي على البنية التحتية الرياضية في الصين. ناخد الكلام اللي فات اللي أنا قلته عشان ما عدوش. يبقى احنا لو بنبني عملنا ايه؟ يبقى وفرت كام فرصة عمل. سيبك من شرف تنظيم الدورة وسيبك من الوضع المعنوي والمكاسب واخد بالك والبرستيج بتاع الدولة والكلام ده كله، انا بتكلم دلوقتي اقتصاديا. ولذلك الصين فازت بشرف تنظيم دورة الألعاب الأولمبية الشتوية لعام 2022. يعني هتبقى بكين أول مدينة بتنظم دورتي الألعاب الأولمبية الصيفية في 2008 والشتوية في 2022. الصينيين هبلوا. انت شايف اهو احنا عايشين كلنا كل حاجة حواليك منين؟ من الصين. الجمبري من الصين، الفجل والجرجير من الصين، كل حاجة من الصين. تمام؟ طب ايه اللي ناقص؟ الصين بتدور على الدورة الثانية. ليه؟ عشان مكاسب الدورة الأولمبية الأولى في 2008 هي طلعت بكام؟ التذاكر والكلام ده دي أبحاث بقى متخصصة جدا ممكن احنا نتكلم، بس أنا مش عايز أطول. تمام؟ سيبك من عدد الميداليات، سيبك من الكلام ده، إنما هي بنت إزاي البطل الأولمبي، ده هنتكلم عليه في وقت تاني. إنما أنا بتكلم على الجزء الاقتصادي. طب طوكيو اليابان نظمت في 1964 دورة طوكيو الأولمبية، واحنا مصر كانت مشتركة فيه. طوكيو او الجماعة اليابانيين ما كانوش مصدقين نفسهم لما اعلن خبر فوزهم بتنظيم دورة الألعاب الأولمبية الصيفية في طوكيو 2020. وهتبقى طوكيو هي اللي استضافت الدورتين في مسافة 50-55 سنة. ولذلك دولة زي الإمارات، ودي دولة دلوقتي متحضرة على مستوى العالم العربي، والناس بتتكلم بشكل بروفيشنال وبتشتغل على الورق زي ما بتشتغل على الطبيعة صح، راحت جارية تنظم ايه؟ دورة الألعاب الأولمبية الصيفية 2019 لمين بقى؟ لأصحاب الإعاقة الذهنية. حلو. لما أبو ظبي هتقوم بيها، الإمارات هتقف
كل الامارات هتشتغل في بنية تحتية موجودة، العلم موجود هناك، الاعلام، التذاكر، النقل التلفزيوني، البث، الدنيا كلها مقلوبة. اتجاه جميل يا ريت يبقى موجود. ترازيلك من الهم بيه باريس هتموت نفسها عشان تنظم الدورة الأولمبية الصيفية 2024، تاخد من اليابان العلم بتاع الدورة الأولمبية. هل الدول دي لما تيجي بريطانيا تنظم 2012 والبرازيل تنظم 2016 والصين تنظم 2008 واليونان تنظم 2004 واستراليا تنظم 2000، انا بعدلك من سنة 2000 بس اهو، هل الناس دي على اختلاف ترتيبها العالمي واختلاف قوتها الاقتصادية وقوتها الدولية في مجالات شتى، الناس دول هبل، احنا اللي صح والناس دول هنود؟ انا ما كنتش قادر اقول كلمة حتى هنود، ده الهنود احسن مننا. الناس دي ما بتفهمش، لا الناس دي بتفهم، والناس دي ما تعرفش الا القلم والورقة، والناس دي ما تعرفش الا الكالكوليتور، ان انت تحسب احط الجنيه هيرجع لي كام. يعني في 2012 الجماعة الانجليز، ودول الجماعة اللي هم يعني القرش ما بيطلعش بالموت، والجماعة اللي هم اصحاب النظام واصحاب السياسة الراجحة، صرفوا حوالي 14 مليار دولار على البنية الاساسية البريطانية عشان دورة الالعاب الاولمبية في لندن 2012، على اساس ان هي تدولهم مردود ايه في خلال 4 سنين من 2012 ل 2016 20 مليار. يعني ال 14 مليار جابوا 20 مليار، ناهيك عن ايه؟ ان هم كسبوا البنية الاساسية التحتية بقت ببلاش. صح كده يا جماعة المتخصصين ولا لا؟ فرص العمل الرهيبة اللي وقف رئيس الوزراء البريطاني وهو عنده 39-40 سنة، يعني مذهوا بنفسه او مبسوط قوي باللي بيعمله، قال لك ان الدورة الاولمبية احنا نظمناها ونجحنا فيها وعملنا وسوينا ودخل الخزانة البريطانية 20 مليار في 4 سنوات. الناس دي ما بتتهرجش. طيب كل الناس دي متقدمة، لما تيجي تقول لي اليابان متقدم، بريطانيا متقدمة، الصين بقت بتحكم العالم اقتصاديا، روسيا عشان دورة سوتشي، يا عم هات لنا حد زينا. اجيب لك حد زيك مين بقى؟ البرازيل اللي اعلنت افلاسها من كام سنة نظمت دورة ريو دي جانيرو اللي هي 2016 السنة اللي فاتت. اللجنة المنظمة للدورة في البرازيل اعلنت في 20 مايو 2016 يعني في الصيف اللي فات من سنة بالاعلان عن عدد تذاكر الدورة. عدد تذاكر الدورة طلعوا كام؟ ده كام تذكرة؟ 6 مليون تذكرة. سعر التذكرة بيتراوح بين كام؟ بين 70 ل 4600 ريال برازيلي. التذكرة عدد التذاكر 6 مليون تذكرة طبعا. التذكرة أقل مبلغ لها 70 وأعلى مبلغ لها 4600 وما بينهما ريال برازيلي. يبقى دول بكام؟ اضرب يا سيدي. اتباع منهم في 20 مايو اللي هو يوم الإعلان، يعني قبل الدورة ما تفتتح في شهر 8، يعني قبلها بشهرين، اتباع منهم كام تذكرة؟ 4 مليون تذكرة. كل ده داخل بكام؟ وذا كان لازم تصرف على البنية التحتية، تصرف. حقوق البث التلفزيونية بتاعة دورة ريو دي جانيرو في البرازيل اتباعت ل 26 محطة تلفزيونية. يبقى انت بتتكلم على ايه؟ انت بتتكلم على اقتصاد. يبقى الرياضة صناعة ولا الرياضة لعب عيال؟ احنا لغاية الان بنقول لعب عيال، نقول لا ستوب، ابدأ افكر من جديد ازاي ان احنا نصنع بطل. وايه المعوقات اللي هي مخليانا مش عارفين نطلع بطل رياضي؟ هل احنا ربنا خلقنا اساسا متخلفين عقليا؟ يعني الجينات الوراثية عندنا مشكلة، الجينيتكس او الوراثة، ولا هي مشاكل بيئية من صنع البشر نفسهم؟ نشوفكم ان شاء الله في فيديو قادم بإذن الله عن صناعة البطل الرياضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.